الأول كلمة اللي تعلمت بالدارجة هي اللي بغى العسل يصبر القريص الناحل. أنا صبرت القريص الناحل جو كخوا وأنا دابا عندي العسل ديال المغرب. ولفتي أنت النحل. برافو عليك. دونك صبرتي على قريص النحل وجبتي العسل بخير. الحمد لله، حيت في الأول كان صعيبة بزاف، عجبتني كل شيء، ولكن هذه أحسن حسيت عبارة. أنا حسيت ديما أنا برانية، ما كنتش كنفهم وديما الناس كيضحكوا عليا، ماشي بالنية خايبة، غير حيت غريبة، جيتهم غريبة وكنحاول نتعلم اللغة وكيجي صعيبة باقي حتى دابا الناس كيضحكوا عليا، ولكن ماشي مشكل.